شي دابا انا كنظن، نهضروا على ديال ايلون ماسك، عندنا كنظن بانني كندير بزاف ديال الحوايج في النهار اللي ال average people ما كيديروهاش. وهنا ال average people غنسطروا عليها ونقولوا مغاربه. كنظن، نقدر نكون غلط، لكن كنظن كندير بزاف ديال الحوايج في نهار واحد. ولكن ملي كنقارن راسي مع واحد اخرين، كنلقى راسي كندير غير 10% في ميريكان، كندير غير 10% ديال داكشي اللي كيديروا شي وحدين في ميريكان، منهم هاد ايلون ماسك. من الصباح حتى تينعس، وتا انا من الصباح حتى تنعس، وكنلقى كي داك صورني لان بطل الهمام. so غادي نقول جوج، ال focus بواحد الطريقة كبيرة عنده، plus ما كاين ما احسن من الياجوره، to a point ما عنده الوقت لوالو. by the way راه بليونير ومازال ما عندوش الوقت. so انا بغيت غير هاد ال skill هادي ديال عدم الاستسلام. هانتوما شوفوا les interviews ديال ايلون ماسك، فاش شي واحد كيبدا يهضر وكيتقبوا بعينيه. بالنسبة لهذا العام ديال 2026 تسلا دارت، كيشوف في الروح ديالو كي télécharger كامل. اناري، شي واحد هضر معاه كي télécharger automatiquement في البلاصه. دخلوا شوفوا les interviews، ما كيرمش. ما كنهضر عليه شكون قال لي كنهضروا على واحد ال ratio في هذاك دير CEO، كنهضروا على ديك ال ratio ديال ال focus، ولقاو بان ال ratio ديال ال focus اللي عند ايلون ماسك هو الاكبر حاليا. retention شي حاجه، عقلت على السمية ديالها.